يا ربي احفظ لي من أراه نبضا لقلبي وسعادة لحياتي. اللهم إني أستودعك من أحببت أينما كان، فاحفظه لي بعينيك التي لا تنام يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا في خير ونعمة. الحمد لله يا ربي لاباس. هاني جيتكم بعد غياب شهير هكاك. هني عندنا عجينة الفريكاسي قدامكم كما تشوفوا. طريقة سهلة، وسابقا راني شاركتكم، حبيتك فيديو خفيف ظريف. عندنا العجينة هني نستحق 500 غرام فرينة، عليهم كعبة عظم هتا وحدة بيض، ومعاهم مغرفة كبيرة سكر، مغرفة كبيرة كيف كيف خميرة الخبز، مغرفة صغيرة ملح، وكاس ماء دافي. به نحط ال bol متاعنا، الفرينة، العظم، كعبة العظم، شوية الملح، ونجيبو الكاس المي دافي نحطو فيها مغرفة السكر الكبيرة ومغرفة خميرة الخبز معناتها المغرفة كبيرة. الحاصل نخلطهم نخلوهم يتفاعلوا، بعد تالي نعجنوا العجينة ونغطيها بمنديلة ونغطيها بغلاء كيف كيف باش même pas نص ساعة هكاك وتطلع العجينة، بما انه فصل الصيف. ونجي هني كما تشوفوا قاعدة نشكل فيها معناتها الفريكاسي. حطيت العجينة متاعي قسمتها كريات، وتو قاعدة نحل فيها بالقلقال وباش نشكلها، ونحطها معناتها كل كعبة نشكلها نخليها ترتاح. نكمل نشكلهم ونبدا نقلي الفريكاسي متاعي. معناتها اول كعبه اللي شكلتها هي هيك اول وحده نقليها. به كما تشوفوا فيها 500 غرام، الفرينة يمكن عملت لي 17 كعبه presque هكاك 20، كان تعمل حتى 20، يعني معناتها عملت الشكل متاع الفريكاسي متاعنا كيف نشروها نفس الحجم، معناتها لا هي كبيرة ولا هي صغيرة كما يبيعوا فيها. المهم هني astuce ناجحة على الاخر للي يحبوا يقلوا الفريكاسي ويقولك شبه ما طلعتليش، تخليها كما قلنا ترتاح، وكيف تكملوا تشكيلتها هكاك تشكلها تدهنوا يديكم بالزيت، وبعد ما سخنتوا الزيت متاعكم ماذا بيكم في التيفال خاطر يسخن، ولازم غارق، معناتها اللي بتقلوا فيه لازمها حاجة غارقة. تحطوا كعبة فريكاسي تقلوا في عقلهم، معناتها يبدا النار قوية، راهم معناتها كي نقولكم يسخن لازم سخن بالباهي. وفي ساعة تاخذ لونها المذهب هكا وتقلبوا على الشيرة الأخرى وهي ماشية، فهمتوا؟ سهلة ماهلة، ما خذتش مني الحكاية ما بين شكلتها وقليتها وحشيت الفريكاسي même pas من 30 minutes ما خذتهمش، معناتها باش نكونوا واضحين في ساعة لف لف. به هني كما قاعدين نشوفوا لازمكم ريتو كيف تقلاها، ما تقلبوش طول، كي تحسها تصاي خذت اللون متاعها تقلبها، فهمتوا؟ كيف كيف نجو هني للمقادير للحشو، معناتها نستحقوا la base اللي هي هريسة، التون كيف كيف، العظم والبطاطا والزيتون. فما بعد يحطوا كبار ومعدنوس، ما نحطش. وشوفوا محلاها الفريكاسي منفجة وطرية تهبل. هني كيف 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 تجو باش تقص الفريكاسي متاعكم، ماذا بكم سكينة من شعر متاع خبز، معناتها شوفوها محلاها، تحط شوية الهريسة مسحة، يا مش شوية، احنا شعب تونسي نحب الهريسة. المهم تحطوا كيف كيف البطاطا، والتن والعظم. فما اني معناتها صغاري واحد يحب تن وهريسة، كهو البطاطا، وفما الاخر يحب معناتها عظم وتن وهريسة وزيتون، تفرق، فهمتوا؟ كل واحد اعطوها شي يحب. باهي هني باش نذوق معاكم، تهبل تهبل تهبل. شوفوا لك البنة، والله كان بودي نعطيكم حتى كعيبة كان نحذفها لكم. جربوا الطريقة وما تنسونيش في التعليق لتحت، معناتها ماذا بيا تتفاعلوا مع الفيديو هذا باش نجيكم كل يوم. على غالب ما نحسكمش تشجعوني ما نجيكمش. هني شفتها تهبل، راهي قد ما باش نحكي وما نسكتش، مش على خاطر راني عملتها، حتى الصغيرات عجبتهم على الاخر. وان شاء الله معناتها نجيكم في فيديو اخر. بسلامه.